زي اللبان، علي طلاق انا واكل، علي طلاق انا شارب، علي طلاق انا نازل، علي طلاق انا عامل، فيقع في المصيبه. وتلاقيه بقى في رمضان من العصبيين طبعا، غالب المدخن اي كلمه يحصل يضغط عليها طريقه كذا، ويقعد بقى يلف على الشيخ، والشيخ يقول له طب كانت نيتك ايه؟ طب كان قصدك ايه؟ طب كان تهديد؟ طب كان كذا كان كذا، ويفضل قاعد حيران. طب انا عايش في حلال؟ طب عايش في حرام؟ عايش في كذا؟ طب ايه اللي جابرك على كل ده؟ يا اخي ما تبعد اللفظ ده عنك خالص. ليه كل كلمه تقول عليها الطلاق؟ لذلك كل العلماء يقولوا ان الذي يكثر من الحلف بالطلاق ده انسان فاسد. ليه؟ لانه يستهون باليمين الله عز وجل اختص به النفس. الله عز وجل جعل الميثاق بين الرجل والزوجه ميثاق غليظ نسبه لنفسه. كيف؟ حينما قال النبي صلى الله عليه وسلم انكم استحللتم فروجهن بكلمه الله، انت اللي بينك وبين مراتك ده ميثاق ربنا سبحانه وتعالى عمله. لذلك مثلا ان واحد بيصلي على النبي صلى الله عليه وسلم، فماذا قال الحديث؟ فيرد الله على النبي صلى الله عليه وسلم روحه ويقول ان فلان ابن فلان يصلي عليه، فنسب الله اسمك الى اسم ابيك ليوصل السلام الى النبي صلى الله عليه وسلم. ما الذي وصل اسم ابيك بك؟ هو رب العالمين. فانت تستهون بهذا الميثاق الذي جعله الله عز وجل بينك. كل الاحكام الشرعيه اللي بينك وبين مراتك مطبقه، ربنا عز وجل انزلها في القران بناء على ايه؟ على الزواج. الميراث بيتقسم ازاي؟ على الزواج بيتقسم. فكل هذه الاحكام التي فرضها عز وجل فرضها الله عز وجل بناء على هذا الميثاق اللي انت بتستهون به. فاذا تعود نفسك انت يمين الطلاق ده انسان هادئ، لا تذكره نهائيا، لا هزار ولا جد ولا تعديل ولا خناق ولا كذا ولا كذا. ولما انت هتنساه ساعه المشكله مش هتفتكره، لان كتير من الناس يقوم قايل لمراته مثلا كلمه الطلاق وبعد ما ايه والله انا كنت عايز اطلقها، انا مش عارف قلت كده ازاي، انا كذا انا كذا، ويقعد يبكي، واللي تبقى الطلاقه الثالثه واللي مش عارف ايه وايه، مشاكل بقى وبهدله، ويفضل يلف على الشيخ ده ويروح ده الفتوى دي واللجنه دي، ويعدي على الاستاذ فلان والحاج فلان، وناس تتدخل وناس تقول طب كانت نيته ايه؟ طب كانت مراته حالها ايه؟ وقصص يفضل عايش فيها. وحتى ان الشيخ قال له انت تمام مفيش مشكله، يفضل الشيطان برضه عمال يوسوس له، يا ترى انا عايش في حلال؟ طب عايش في حرام؟ طب انا حالي دلوقتي؟ طب انا الايمان اللي قلتها قبل كده كان في مين فيها وقع وانا ما اعرفش وانا عايش معاها في حرام؟ طب ما وقعش. والست نفسها تفضل قاعده في مصيبه اكبر مصيبه جوزها، عماله تفكر انا عايشه في حلال ولا في حرام؟ ولاد من حلال ولا في حرام؟ مصيبه المجتمع كله عايش فيها بسبب ان انت للاسف انسان مش مقدر معنى الكلمه دي، مش مقدر يعني ايه انك تستحل فرجها بكلمه ويحرم عليك بكلمه، انت بتستوعب الموضوع. فاذا ابتعد تماما عن سب الدين وعن يمين الطلاق حتى تفلس رمضان. عشان كده حضرتك تعرف اي شيخ مثلا شخصيا اساله، هيقول لك ان اكثر شهر بسمع فيها يمين الطلاق هو شهر رمضان. ليه؟ لان على طول في دماغه الكلمه ومتعصب على تشرب سجاير ولا بيشرب شيشه ولا مخدرات ولا مش عارف ايه، فمن اول كلمه يلا انت كذا. فتلاقي الطوائف اللي اتعملت دي وتلاقي البيوت تتخرب، تلاقي الناس في اخر الاسبوع من رمضان الناس اللي بيشتري ملابس لاولاده عشان العيد، واللي بيزين البيت واللي بيعمل كذا، وبيوت ثانيه قاعده في مشاكل وقعدات عاطفيه ونفقه على بيت والعفش البيت وخناقات وقضايا. انت نفسك تكون الناس اللي بيتها هادي جميل يعيش عيشه طيبه جميله، ولا من الناس اللي عماله تشك في حياتها عايش حلال ولا حرام؟ فانت ابعد، يعني تبعد نفسك عن هذه الشبهات كلها بانك تحفظ لسانك عن كل هذا.